القصيدة بعنوان ملامح وضح. إذا ما شارف الإصباح أن يمسي، إذا ما شارف الإصباح أن يمسي على بلدي تشاد أرض أجدادي، أغوص بعالم الأقلام والأمس، عسى أن يكتب التاريخ أمجادي حروفا جئت أرسمها على وجه الزمان، فمن يردد لحن إنشادي، حروفا جئت أرسمها على وجه الزمان، فمن يردد لحن إنشادي. إذا ما قرر التاريخ أن يمحو وأن ينسى ملامح إرث أحفادي، أتيت بحرف قافيتي أذكره. إذا ما قرر التاريخ أن يمحو وأن ينسى ملامح إرث أحفادي، أتيت بحرف قافيتي أذكره بمن في صنعها قد أبدع الهادي، ومن في لونها الملكي تأسرني، ومن في سحرها ناري وإخمادي. بها لا تسجن الأقلام حتى في تمردها على الألباب والضادي، بها شيدت مملكتي أزلت القيد عن شفتي، بها حطمت أصفادي، بها بها عقد لقافيتي وحل غموض أحجيتي، بها موتي وميلادي. أهيم بعشقها تشاد تمردها تفردها، بها أسرجت أحقادي، تشاد في ملامحها ترى شاري. تشاد في ملامحها ترى شاري، يفيض تواضعا في صمته البادي، فيهدي عمره زهرا وأطيارا تداعبه، فتسجد ظبية الوادي. تشاد في ملامحها ترى شاري، يفيض تواضعا في صمته البادي، فيهدي عمره زهرا وأطيارا تداعبه، فتسجد ظبية الوادي. ترى في فرط قسوتها وجفوتها وسطوتها حلو البلبل الشاذي، ترى في فرط قسوتها وجفوتها وسطوتها حلو البلبل الشادي، ترى في لون بشرتها بسمرتها وحمرتها حضاراتي وأمجادي. تشاد ترى في فرط قسوتها وجفوتها وسطوتها حلو البلبل الشادي، ترى في لون بشرتها بسمرتها وحمرتها حضاراتي وأمجادي. تشاد ملتقى الثروات والثورات، ما خنعت لذاك الغاصب العادي، أيا فوقية الأوصاف إسلامية الأخلاق حضن الآت والغادي، أم العجم والأعراب عشقك زاد خارطتي مساحات لأبعاد بلادي، لست تاركها وإن طال الزمان، فمن تضاهي حسنها تشادي، فمن تضاهي حسنها تشادي.